سلام حبيباتي، سلام حبوباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. لكم هذا la vidéo بخير ان شاء الله. سمحوا لي على الغيبة هذه اللي غبتها عليكم هذه المرة، كانت غيبه طويلة. راكم على بالكم فصل الشتاء هو الاكثر فصل اللي نكونوا نمرضوا فيه بزاف، وكانت يعني كنت في حاله اللي ما نقدرش نصور فيها. كما على بالكم بلي نحب بزاف نشارك معكم تفاصيلي اليومية، روتينات، حوايج. Alors اليوم جبت لكم فيديو هايل وكما تحبوه نتوما، فيديو متنوع. كان نهار بزاف chargé، درت فيه شحال من حاجة، وصراحة هذا الشغل كامل ما كانش غير في نهار، كان مقسم لعدة ايام، برك حبيت ندير لكم في فيديو واحد. L'essentiel حبيباتي، اليوم جبت لكم ménage رمضان ولا تحضيرات رمضان الاولية برك. حنشارك معكم ان شاء الله سلسلة رمضان من قضيان، نشارك معكم ان شاء الله تحضيرات واحد اخرين ان شاء الله اللي رايحين تشوفوهم معايا. نتوما برك ديروا لي abonner وتعليق الشباب، خلوه لي لهنا اسفل la vidéo باش هكا نجاوب عليكم ان شاء الله كامل، وديروا لي j'aime باش هكا يوصل اكبر عدد ممكن من البنات. وما تنساوش برك اللي ما راهيش يخرجوا لها les vidéos تاعي تعاود t'abonner، désabonner وتعاود t'abonner، باش هكا كل ما نحط فيديو يوصل كامل الاخوات يا ربي. قناتي قناة العائلية كما نقول لكم دائما ونذكركم، قناة محترمه وقناة نسائية 100%. يعني نحب البنات هكا يشوفوا حوايج، يتعلموا تفاصيل، يتعلموا كيف كيف. والقناة عفوا هي قناة خاصة بالنساء فقط، هذه كامل الناس يعرفوها يعني، برك حبيت نوضحها. Alors هنا directement بديت ب la chambre تاعي، هبطت كامل الخزانة تاعي، وان شاء الله الى حب ربي من وجاي ان شاء الله حندير dressing ونتهنى كامل من هذه الفوضى تاع الخزانة. ندير dressing في une chambre spéciale باش هكا نتهنى و la chambre تاعي تستعلي شوية. Alors بعد ما كملت مسحت الغبرة في الخزانة et tout ورجعت كامل القش، ما حبيتش نشارك معكم وانا نرجع في القش، parce que علاش دالي 2 jours وانا نرجع في القش يا البنات. واش نحكي لكم، طويان، ارمي هذيك صدقها ما على باليش، هذيك حددها، l'essentiel كل حاجة وحاجات تتخيط حاجة، l'essentiel دات مني بزاف الوقت. وزيد على هذا جيت للتواقي، عفوا غسلت التواقي تاع كامل الحالة، برك صورت لكم تاع la chambre باش يكون la vidéo شغل خاص ب la chambre voilà. وهنا بزاف بنات طلبوا مني بلي راكي التصوير ناقص شوية، ريقلنا في التصوير. ان شاء الله هذا la vidéo كان مريقل شوية على الفيديوهات السابقين، ريقلت فيه يعني شوية، ريقلت عندي ما ريقلت. وهنا نخليكم تشوفوا la vidéo يعني براحتكم شوية ونرجع لكم. وبالنسبة للبنات اللي toujours يقولوا لي la chambre تاعك راهي مفروزه، كيفاش راكي تحافظي على نظافة الغرفة تاعك، من هذا المنبر نقول لكم بلي la chambre تاعي شغل انا خاويتها مفرغتها. علاش؟ على بالكم بلي راجلي يخدم hors ولاية، ça fait que غير انا والولاد نولي نرقد معاهم parce que مازالهم صغار، نولي نرقد معاهم و la chambre تاعي تبقى toujours نظيفة و toujours نقية. ça fait que غير من ذاك نستعملها. شغل la chambre تاعي ولات هكا شغل مديكوريا، نحس هكا شغل ولات هي الصالون، منظمة ومرتبة toujours على كامل الحالة الاخرى، فهمتوني يعني. Voilà la chambre تاعي كي راني نرقد مع بناتي في la chambre تاعهم هي تبقى ديما نظيفة. هذا هو سر نظافة الغرفة تاعي برك. وهنا بعد ما كملت la chambre رحت directement حاشاكم لهادو صبابط ثاني porte-chaussures، نظمتها ورتبتها ورميت واش ما نحتاجش، واش يجينا صغير، واش مقطع، واش راكو على بالكم. وكانوا عندي هادو الصبابط اللي ما استعملتهمش بزاف، جبدتهم وغسلتهم وقلت نستفهم في ال porte-chaussures باش هكا يبقاو للاستعمال. وحاشاكم هذيك البليغة ال rose قلت نجبدها نولي نسيق فيها et tout. وشوفوا رجعتهم يشعلوا ورجعتهم لحتهم في la machine، ما خرجوليش كامل. ونحكمهم ليك ليا المولوديه بالشتاء والماء السخون، جافيل، اومو، الله الله، رجعتهم الله الله، ودرت لهم قطرة تاع صانيبو امير كرين الابيض bien sûr، رجعتهم يشعلوا. et ومن بعد directement قلت لكم لي شغل راني قسمته على شحال من يوم، يعني ما درتش هذا الشغل كامل في نهار واحد bien sûr. وهذه الفريجيدار كان داير لي حاله وبقى لي غير هو الاخر في الكوزينة ما نظفتوش. جيت directement نخليكم تشوفوا تفاصيل هذا المقطع. وهذا المقطع يبين باللي كيف كان وكيف صار، وبرك صورت لكم يعني فيديو بكل عفوية، يعني ما نقص حتى حاجة، خليته بسطته وصورته معاكم. حبيت نشارك معاكم يعني حوايج بسيطين باش هكا تبقى هذيك البساطة ويروح هذاك الزوخ اللي انا نشوف فيه في بزاف قنوات تاع هكا، اثروا على بزاف بنات واثروا على بزاف نساء، حتى كرهوا ديارهم، كرهوا ولادهم، رجالهم، كرهوا حوايجهم et tout. انا حبيت برك نبسطها لكم وباش هكا تدوا هكا افكار، تدوا عبر، تدوا تشوفوا البساطة، علاش لا لا. وانا رحت directement درت دوش هكا خفيف الله الله. وعلى بالكم لي في هذا النهار ما كنتش طيبت الغدا، c'est pour ça يعني نخدم براحتي. وهنا directement رحت للمطعم سعودي، كومونديت بيتزا سعودية وكومونديت هكا كسكروط سعودي، لقيت فيه مرقاز، فريت، بطاطا، وداير فيها واحد la sauce سعودية normalement. l'essentiel فيه هكا مرقاز ومدوزن الله الله، يعني البنه ما شاء الله. و même البيتزا تاعهم جات روعه، والبنات شغل محشيه لداخل، راكم تشوفوا في الفخوماج هذا على برا، au même temps لداخل ثانيك شغل العجينة دايرينها زوج طبقات ودايرين فيها الفخوماج لداخل، واحد البنه ما نحكي لكمش. هنا بعد ما كنت نستنى في بناتي يكملوا، صورت معكم هذا المقطع. وهنا رجعت للدار مع الليل كامل، يعني حبيت هكا ندير هكا اجواء تاع الضوء et tout. وهنا بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتيكم، وما تنساونيش بتعليق الشباب وارائكم، وانتوما كتبوا لي كامل وين راكم واصلين في ال ménage، واش درتوا واش مازال، est-ce que قضيتوا رمضان ولا مازال، و est-ce que كملتوا ال programme تاعكم ولا مازال. ان شاء الله يا ربي يجينا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. تهلاو لي في رواحتيكم وسلام.